لو لسه مبتدئ في البرمجه ومش عارف تبدا منين، ركز معايا في الدقيقه دي علشان تعرف اهم المسارات في البرمجه. رقم 1 الويب ديفلوبمنت. المجال ده هيعلمك ازاي تبني مواقع الكترونيه، سواء الواجهه الاماميه الفرونت اند او الواجهه الخلفيه الباك اند، وكمان التعامل مع السيرفر وقواعد البيانات. رقم 2 الموبايل ديفلوبمنت. مجال تطوير تطبيقات الموبايل من اكتر المجالات اللي عليها طلب حاليا، فممكن تتعلم اندرويد بلغه جافا او اي او اس بلغه سويفت، وممكن تكتب كود واحد يشتغل على الاثنين بفلاتر او رياكت نيتيف. رقم 3 الداتا ساينس اند اي اي. مجال علوم البيانات والذكاء الاصطناعي الطلب عليهم كبير في الوقت الحالي. ممكن تتعلم بايثون واشتغل على مكتبات زي بانداز ونمبي، وبعدها ادخل على الماشين ليرنينج والاي اي. رقم 4 السايبر سيكيورتي. لو مهتم بالامن السيبراني والحمايه، اتعلم اساسيات الشبكات والايثيكال هاكينج، واعرف ازاي تصد الهجمات وتحمي السيرفرات والتطبيقات. رقم 5 الجيم ديفلوبمنت. مجال تطوير الالعاب بقى بينافس في الوقت الحالي. جرب تتعلم يونيتي بلغه سي شارب او انريل انجن بلغه سي بلس بلس، وابدا اعمل العاب لايك وفولو وتحول لمبرمج.